ضربني عزوني وولاني
يكون الأحد
كلام الهل نسمع ندى كلام مكذوب كله غش نسمع ان درح وفيه ونزل الكبش نسمع أبونا الخليل لا أسمع أنا ذا كلام مكذوب وكله غش ليس دو معنى إن جرح وفيه والإبن حقديه ونزل الكبش لسمان سكين في ايد الخليل وابنه على الاراضي شاهد قال يا ابت افعل ما تؤمر وليك كل الخلايق أسألك يا رب تجمعنا على الصالحين والشهد كلامك كما الشهد مخلوقا اللي مسك البراق مركبه هي صلوات الله من هيبة الزين عربوا سال مركبه في الجنة ضمن النبي في الجنة ضمن الحبيب ضمن النبي ضمن الحبيب النبي من قبل الكعب نجاه في يوم طوله 500 لكن فتبارك ولا ألف للخلائق اللي بلا عم
الشكر. Thank you.